سلام حبوباتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم واحد الماسكارا اللي بصراحة ما كنتش متوقعه انها غتعجبني بهذا الشكل هذا. شفت بزاف ديال الناس كيشكروا فيها وقلت علاش لا نشريها ونجربها بنفسي ومن بعد نعطيكم راي ديالي فيها. بصراحة الماسكارا اللي جربت اليوم هي هذه Essence الخضراء. انا كنت كنجرب قبل الموف، ولكن هذه روعه البنات. اول حاجة عجبتني فيها هي الفرشة ديالها. هانتوما شوفوا الفرشة ديالها كي دايرة، شفتوا هاد الفرشة ديالها كتعاون، يعني كتوصل حتى لدوك الرموش اللي هما صغارين وكتفرقهم مزيان. قبل ما ندير الرموش ديالي كانوا صراحة يعني باينين عاديين وقصار شوية، ولكن من بعد ما درت اول طبقه بان لي الفرق بوضوح. عطاتني واحد الطول واحد الكثافة، الرموش ديالي ولات باينة اكثر وعيني ولات مفتوحة مزيان. واللي عجبني اكثر بزاف هو ان النتيجة كتبان بسرعة، يعني ما حسيتش ان الرموش ديالي تجمعوا كاملين في بعضياتهم. وانا شخصيا جربتها وفعلا عجبتني، ودابا فهمت علاش الناس كانوا كينصحوني بها وكيشكروها بزاف. طبعا هذه كتبقى تجربتي الشخصية، وكل واحدة والنتيجة اللي كتخرج ليها على حساب الرموش ديالها، ولكن بالنسبة لي انا يعني كتستاهل التجربة. الا كنتي جربتي هاد الماسكارا من قبل قولي لي في التعليقات شنو رايك فيها، ولا عجبكم هاد النوع ديال التجارب خليكم معايا، حيت غادي ان شاء الله نجرب لكم منتجات اخرى ونقول لكم رايي بكل صراحة. ما تنساوش الاشتراك والمتابعة باش ما يفوتكم حتى شي فيديو جديد، ونشوفكم ان شاء الله في فيديو القادم بحول الله.